كبير واول ناس شجعوني. والمشكلة انه ما كانش عندي التليفون، وسالت اذا عندهم التليفون ديالو ولقيته، وانا كنتاسف قدام كاع الجمهور والناس اللي كيشوفونا، لانه كاع هاد المدة ما سولتش فيك، ودابا عندي ال numéro ديالك. ولو كنت ما باغاش نسول فيك ما كنتش غادي نقول لهم اول انسان يكون معايا اليوم هو هذا الفنان الكبير. شكرا، منورنا في هذه الليلة. نقول لك واحد السر غادي نقولوا الجمهور اللي كيشاهدنا، انني كنت متبع النجاحات ديالك من اول ما بديتي اول خطوة، واقسم بالله انني كنت كنبكي لما كنشوفك كتحققي نجاحات في المسابقات ملي كنتي في لبنان. كنت متبعك وكنت ابكي لانني كنت كنشوف فيك بنتي وتنقولها بنتي نجحات، والله يكمل عليك بخير. ايوا سيدي، نجمعوا الاب وبنته، نجمعوا الاب وبنته في شي ديو هاد الليلة في برنامج تغريدة. اكيد. يلا غادي نمشيو. الرائع والذكريات الرائعة. غادي نمشيو نسترجعوا الذكريات ونسمعوا الغربة والعشق العشق القادي. نعم. مرحبا بكم كتابعوا برنامجكم تغريدة، تفضلوا.